بعد كده ابتدى نابليون يعمل شوية تشريعات في أول مجيئه، والحقيقة دي كانت فرصة لكي يشعر المصريون بكيانه وبالبلد بتاعتهم. كون ما يسمى باسم الديوان، مجلس سماه الديوان، يتكون من شيوخ الأزهر وبعض الفرنسيين، وكان غرض هذا المجلس تقديم المشورة إلى الحاكم العام الفرنسي، وهذه أول خطوة تدل على رغبة الفرنسيين في إشراك المصريين في الحكم بأسلوب حديث. ولم يكن لغير المسلمين ممثلين في هذا المجلس، وكان هناك الديوان الصغير كان مكون من 12 عضو، نصفهم من المسيحيين برئاسة واحد اسمه المعلم ملقو، وكان بمثابة محكمة في الشؤون التجارية والمواريث والدعاوى وإدارة الشهر العقاري من أجل مراجعة جميع حجج الملكية وجباية الرسوم عليها. وطبعا في هذا الديوان أو المجلس الثاني لجأوا الفرنسيين للمسيحيين الأحباط لكفاءتهم في هذه الناحية. بعد كده نابليون قابلته مشكلة كبيرة وكارثة في مصر، هي تحطيم الأصول الفرنسي بأكمله في موقعة أبو قير البحرية بواسطة الأسطول الإنجليزي، وكان يقود نيلسون. فهنا بقى اتقطعت المواصلات بين الفرنساويين اللي في مصر وبين فرنسا، وأصبح لزاما على نابليون أنه هو لازم يدبر شؤونه كلها من مصر، يكتفي بكل الموارد المتاحة في مصر. ولذلك ابتدت قبضة نابليون أنها تزداد قوة، وإصلاحاته تتجه نحو استقلال مصر بأقصى سرعة وبأقصى طاقة، نحو استغلال مصر بأقصى سرعة وبأقصى طاقة. وكان نتيجة كده قيام ثورة في القاهرة تعرف باسم ثورة القاهرة الأولى في أكتوبر سنة 1798 بعد 3 أشهر فقط من مجيء الحملة الفرنسية إلى مصر. وفي هذه الثورة حرقت كنيسة حرس الروم، وكانت مقرا للبطريركية، وحرس الروم دي في الحتة بتاعت الغورية والأزهر، دي القاهرة القديمة. فأمر البطريرك وهو مرقس الثامن بنقل البطريركية مؤقتا إلى حرس النصارى. حرس النصارى دي في الأزبكية. ولم تكن هذه الثورة، ثورة القاهرة، ضد الفرنسيين من أجل استقلال مصر، بل كانت ثورة على التشريعات الجديدة وعلى الضرائب، وتعبيرا عن الاستياء من نجاح قوات المشركين اللي هم الفرنسيين وانتصاراتهم. وقد لجأ الفرنسيون إلى الشدة في قمع هذه الثورة، فنصب نابليون مدافعه على القلعة، وركز هدماته على مراكز الثورة. كان نتيجة هذه الثورة إعادة تشكيل، إلغاء الديوان وإعادة تشكيله في صورة جديدة بعد ما كان بس من مشايخ المسلمين وبعض الفرنسيين أشرك غير المسلمين فيه. ولا شك أن هذا الإجراء كان القصد به مضايقة المسلمين بعد أن تنكروا لمحاباة نابليون لهم منذ البداية. كان نابليون قد عزل قاضي القضاة العثماني وطلب إلى علماء الأزهر أن ينتخبوا من بينهم مصريا بدلا منه، وكتب إلى المشايخ بذلك. ومن العجيب ومن المؤسف أن المشايخ بتوع الأزهر رفضوا أن واحد منهم مصري يبقى هو قاضي القضاة.
بيفضلوا استعمار الخلافة الإسلامية العثمانية التركية الهميونية على استقلال مصر، ولكنهم في النهاية انتخبوا مكرهين واحد يدعى الشيخ أحمد العريشي. وهنا لا نجد أي إحساس بالمصرية وبالقومية المصرية، إنما في إحساس بالناحية الدينية وحدها، وضاعت القومية المصرية. بعد أن هزم نابليون تحطم أسلوبه وهزم أمام عكا، تيقن أن حملته إلى الشرق قد فشلت، فسافر سرا إلى فرنسا وعهد إلى كليبر بقيادة الحملة. وبدأ كليبر في مفاوضاته مع انجلترا من أجل الجلاء عن مصر. معلش استحملوا الجزء التاريخي ده، لأن أنا عاوز أوصل منه نقطة هنتكلم عنها، عن واحد اسمه المعلم يعقوب أو الجنرال يعقوب الذي هو قبطي اتهم بالخيانة. أنا عاوز أوصل بس للنقطة دي عشان نشوف موقف هذا الرجل أو محاولة وصمه بهذه الوصمة السيئة. ابتدأ كليبر خليفة نابليون في قيادة الحملة إنه هو يفاوض مع انجلترا من أجل الجلاء عن مصر، وسمح كليبر للجيش التركي إنه يتقدم لسوريا وأن يجتاز الحدود المصرية الشرقية ليتسلم المراكز التي يجليها أو يجلو عنها الفرنسيون. وجاء مع هذا الجيش من فر من المصريين إلى سوريا، وعلى رأسهم السيد عمر مكرم نقيب الأشراف. ووصل الجيش التركي إلى الصحراء الشرقية، وعسكر فيها ريثما تتم المفاوضات. وهؤلاء المصريين اللي رفضوا الجيش التركي أسرعوا ودخلوا خلسة إلى القاهرة، كما تسلل إليها بعض الجنود الأتراك بقيادة مصطفى باشا الذي أمر بفرض 3000 كيس على الأهالي من أجل ترحيل الفرنسيين، كما أمر بقتل النصارى. ونزل الجند إلى مدينة القاهرة ينهبون ما تصل إليه أيديهم، حتى كما يقول الجبرتي عبد الرحمن الجبرتي، ده المؤرخ المسلم المصري المعاصر لأحداث الثورة الحملة الفرنسية، يقول الجبرتي: تمنى الناس عودة الفرنسيين من كثر الظلم الذي حل بهم على أيدي الأتراك. ويقول الجبرتي: وذهبت طائفة منهم أي من الجند إلى حارات النصارى وبين السورين وباب الشعرية والمسكي، فصاروا يكبسون على البيوت ويقتلون من يصادفونه من الرجال والنساء والصبيان. وشكى الناس إلى مصطفى باشا التركي فلم يلتفت إليه. لكن المفاوضات مع انجلترا تعقدت، لأن انجلترا قالت لا، الجيش الفرنسي في مصر لازم كلهم يؤخذوا كرهائن كأسرى حرب. فرفض كليبر وأمر الجيش التركي بالابتعاد، وعول على البقاء في مصر. وبدأ كليبر ينظم أموره على أساس بقائه لفترة أطول حتى تنفرج الأمور بأي صورة. من بين الأمور التي لجأ إليها الفرنسيون إعادة تنظيم الضرائب، الأمر الذي دعا إلى تفجر ثورة ثانية في القاهرة أخذ يقودها ويشعلها السيد عمر مكرم نقيب الأشراف. اللي يهمنا ان الثورة دي لم تكن انتفاضة قومية كما يحاول البعض ان يصوروها، لان الثورة دي كان غرضها ايه؟ ان الجيش التركي، والجيش التركي ده ايه؟ ده مش جيش استعمار، انما مرحبا بالاستعمار طالما انه استعمار مسلم، مرحبا بهذا الاستعمار. وكل المؤرخين
المسلمين وغير المسلمين بلا استثناء يكتبون عن فساد الحكم التركي بما يندى له جبين أي إنسان، لكن لا مانع من التغاضي عن كل أنواع الفساد التي في العالم لكي تبقى مصر في التبعية للخلافة الإسلامية. هؤلاء لم يكونوا يفكرون في شيء اسمه القومية المصرية، ان احنا مصريين كبلد بصرف النظر عن الدين. هذه نقطة هامة في تاريخنا الحديث. الأقباط والحملة الفرنسية، واضح مما ذكرناه أن نابليون بونابرت في سبيل تحقيق أحلامه الإسلامية أحلامه السياسية ضحى بالأقباط ليناصر المسلمين، ولم يهتم أن يمنح الأقباط حريتهم، خاصة حرية العبادة التي كانت مصادرة. فلقد تقدم المعلم جرجس الجوهري بالتماس إلى بونابرت. جرجس الجوهري أخو المعلم إبراهيم الجوهري، ودول من الجوهرية اللي هي محلة مرحوم. الاثنين إبراهيم الجوهري وجرجس الجوهري من الجوهرية اللي هي محلة مرحوم. تقدم المعلم جرجس الجوهري بالتماس إلى بونابرت، وهو كما يقول له انك انت ابن الثورة الفرنسية والمؤمن بمبادئ الحرية والإخاء والمساواة. طلب إليه أن يرفع اللا أهلية الشرعية عن الأقباط ليكونوا على قدم المساواة مع إخوتهم المسلمين، وأن يلغي القيود التي فرضها المماليك والأتراك على شعائرهم الدينية. أما رد نابليون عليه فكان في 7 ديسمبر سنة 1798 بعد مجيئه إلى مصر بنحو 5 شهور، جاء فيه: استلمت الكتاب الذي أرسلته الأمة القبطية، وأنه من دواعي سروري حماية هذه الأمة التي لن تكون من الآن فصاعدا موضع الاحتقار، وعندما تتيح الظروف الشيء الذي لا أراه بعيدا قد أسمح لها بأن تقيم شعائرها الدينية علانية كما هو الحال في أوروبا، حيث يتبع كل إنسان عقيدته. ثم أضاف: سأعاقب بشدة القرى التي قتل فيها الأقباط أثناء الثورات التي نشبت، بينما أنك تستطيع من الآن أن تخبر أبناء طائفتك بأني أسمح لهم بأن يحملوا السلاح ويركبوا البغال والخيول ويضعوا العمامات على رؤوسهم ويتزيوا بما يشاءون. طبعا الحاجات دي بتاعت الزي اللي كانت من أنواع التحقير الأدبي، لكن كل ده كان حبر على ورق. ما لبث نابليون أن ألغى ما وعدهم به، وهذا ما قاله المؤرخ المسلم عبد الرحمن الجبلي. أما المسلمون فقد كانوا منذ البداية يحملون كراهية لنابليون، وإن كانوا قد تظاهروا بغير ذلك من البداية. وطبعا بالتبعية كراهيتهم للأقباط نتيجة انتساب الفرنسيين للديانة المسيحية، مجرد الانتساب. المصيبة الكبيرة هي في الاسم مسيحي، حتى لو كان الإنسان فاسدا وشريرا ولا يعرف شيء عن دينه ولا يمارس شيئا من أصول ديانته، مجرد الانتساب. وهنا تسقط كلمات المسيح حينما نتذكرها: تكونون مبغضين من جميع الأمم لأجل اسمي. التهمة تهمة اسم فقط وليست تهمة أخرى. هذا الأمر ما زلنا نعاني منه حتى الآن، وما زالت الخانة الموجودة في كل الطلبات، طلبات الاستخدام مثلا
خانة الديانة لازمتها ايه؟ انت مالك؟ انا بعبد العجل، بعبد اي حاجة، انت عاوز مني شغل، انا مواطن في هذه الدولة، مالك انت ومال الدين بتاعك؟ ولكن هذا الامر الذي لا نظير له في اي دولة في الدنيا كلها نجده هنا. ليه عشان ايه؟ ليه؟ ماذا يهم في هذه الخانة؟ ماذا يهم أن تعرف إن كنت مسلما أو مسيحيا؟ أنا بشتغل عندك موظف، أنت حاسبني على العمل، مالكش دعوة بالدين بتاعك. لكن طبعا الدوافع إلى ذلك معروفة. لقد وضع الأقباط دائما موضع المشكوك فيه. يقول الجبرتي المؤرخ: صار الأمراء يفتشون في محلات الإفرنج عن الأسلحة وغيرها، وكذلك يفتشون بيوت النصارى، الشوام والأقباط والأروام والكنائس والأجرة على الأسلحة، والعامة لا ترضى إلا أن يقتلوا النصارى واليهود فيمنعهم الحكام عنهم، ولولا ذلك المنع لقتلهم العامة وقت الفتنة. ننتقل للكلام عن المعلم يعقوب حنا. المعلم يعقوب حنا المفترى عليه، وهو صاحب أول مشروع لاستقلال مصر في عصرها الحديث، كما سأتكلم من الوثائق ومن أقوال المؤرخين المسلمين أنفسهم. لكن إذا كان في أي حاجة ضد أي مسيحي فنحن نضرب بعرض الحائط كل الوثائق وكل الأدلة، طالما أن هذا يرضي ما فينا من حقد دفين. ولد يعقوب في ملوي اللي هي ابن المنيا سنة 1745. تعلم في أحد الكتاتيب القبطية، تعلم الكتابة والقراءة وحفظ المزامير والألحان الكهنوتية، شأن أي واحد في ذلك العصر. أحرز تفوقا في اللغة العربية والحساب، النصارى كانوا مشهورين بحكاية الحساب. ثم تعلم اللغة الفرنسية وأتقنها، وعمل كاتبا لدى أحد المماليك يدعى سليمان بيه. عاش مع المماليك واختلط بهم، وأتقن الفروسية والفنون العسكرية، واشترك مع المماليك في معاركهم، وقد أخذ نجمه في الصعود حتى أطلق عليه لقب معلم. وكلمة معلم ده لقب كبير جدا، كان وقفا على العظماء ممن لهم مكانة، أو من يمتلك ثروة كبيرة، أو من نبغ في علم أو في حرفة أو صناعة. أتاحت الظروف للمعلم يعقوب فرصة نادرة لإظهار عبقريته ونبوغه، إذ لما جاء الفرنسيون إلى مصر وشتت نابليون شمل المماليك في موقعة الأهرام، هرب كثير من المماليك إلى داخلية البلاد، لكن أغلبهم اعتصموا في الصعيد. فجهز نابليون حملة تحت قيادة أقدر قواد يدعى ديزيه للقضاء على المماليك في الصعيد، وكانت الحاجة ماسة إلى شخص له مواهب متعددة إدارية وعسكرية وخبرة بشؤون البلاد وأهلها، فكان أن استعان الفرنسيون بالمعلم يعقوب. والنقطة هنا اللي تنسب لي ان ازاي ده يتعاون مع الراجل الفرنساوي اللي بيستعمر مصر. طب والأتراك بسلامتهم ما هماش مستعمرين؟